إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشابتر رقم جوج بعد ما تطرقنا إلى مخطط الأصناف، يعني دياغرام دو كلاس، وفي الفيديو الأول بريزونطاسيون ديال يو ام ال، يعني مبادئ عامة بالنسبة للغة النماذج الموحدة. دابا إن شاء الله نطلقوا الدياغرام دو يوز كيس، دياغرام دو يوز كيس أو دياغرام مخطط الاستعمال، مخطط حالات الاستعمال. إذا حالات الاستعمال، فوالا. إذا دياغرام دو يوز كيز أو مخطط حالات الاستعمال يمكننا من جرد مختلف الفاعلين الذين يشتغلون في منظومة نريد أن نبرمجها، أو في شركة نريد أن نبرمجها. مثلا تخيل لو أردنا أن ننشئ موقع إلكتروني خاص بمدرسة، أو مثلا تطبيق معلوماتي يساعد على التسيير الأوتوماتيكي للمدرسة. إذا وجب علينا في أول خطوة التعرف على المستعملين هذا التطبيق، وأي مستعمل ما هي حاجياته وما هي غايته من خلال هذا التطبيق المعلوماتي الذي نريد أن نبرمجه. إذا حالة الاستعمال هو جد مهم، يعني يبين كل فاعل ما هي حاجياته وما هي متطلباته. إذا دياغرام اليوز كيز يعتمد على مفهومين. المفهوم الأول هو مفهوم أكتور، المفهوم الثاني هو مفهوم يوز كيز. إذا الفاعل أو المستخدم بحالك، أو المستخدم أو المتعامل مع الشركة. واليوز كيز هي حالة الاستعمال وما هي غاياته ومتطلباته. إذا مزيان. إذا لاكتور تمثلوه بهذه الطريقة. إذا لا كان إنسان بشري تنمثلو بالطريقه. نكتب مثلا هنا مستخدم باغ اكزومبل، ولا تنكتب هنا مثلا نكتب هنا باغ اكزومبل ان كليون. فوالا. اذا ان كليون بالطريقه. اذا يا اما الاكتور تيكون، اذا لي زاكتور في الحاله ديالنا لي زاكتور فيهم جوج حالات. يا اما يكون ايمان بشري، مستخدم، طالب، استاذ مثلا، عامل، منظف، حارس اكسترا. فوالا. مثلا صانع، نجار اكسترا. هادو تسموا لي زاكتور. اذا باش نتعرفوا على هاد لي زاكتور، يا اما تيكون عندنا ان كاي شارج دفتر تحملات الشركه. اذا قبل البرمجه يجب التعرف على حاجيات الشركه، وهذه الحاجيات غالبا ما تدرج في دفتر التحملات او من خلال اسئله. تذكر معي بان يو ام ال له جانبان: جانب التواصل مع الفاعلين وجانب البرمجه. اذا التواصل، يو ام ال له مخططات تساعد على ايجاد ارضيه مشتركه بين الفاعل والمبرمج. يعني المبرمج يسال الفاعل ما هي حاجياتك وما هي متطلباتك، وهذه الحاجيات تجرد في مخطط الاستعمال. اذا لي زاكتور يا اما يكونوا بحال اكتور فيزيك ولا اكتور مورال. مثلا تخيل معي في بنك باغ اكزومبل، دائما ما غنلقاو مثلا اكتور سميتو غيشي اوتوماتيك. اذا غيشي اوتوماتيك، لان الغيشي اوتوماتيك حتى هو يتخاطب. اذا الاكتور خاصيه اساسيه بالنسبه لي زاكتور هو انه عنده قدره على الخطاب، عنده قدره على ان يبين حاجياته. اذا في الغيشي اوتوماتيك، الشباك الاوتوماتيكي عندما تذهب اليه دائما ما يقول لك ادخل بطاقه الائتمان. اذا وانت تدخل بطاقه الائتمان يقول لك يعطيني الرقم السري. اذا يخاطب. اذا رغم انه آلة ولكنه يخاطب. إذا فإنه أكتور. إذا الأكتور يا إما يكون إنسان، ولا يكون لوجيسيال، ولا يكون أن سيستم إكستيريور، ولا يكون أن روبو إكسترا. اللي مهم بزاف هو أن الأكتور تنمثلو بهذه الطريقة. تندير أصغر أكبر، ولا كان فيزيك ولا كان مورال ولا غيشي أوتوماتيك ولا روبو ولا شي حاجة، تندير أكتور وتندير السمية ديال لو روبو ديالي إكسترا. إذا كيفاش يكون مخطط الاستعمال بصفة عامة؟ اذا غنديروها بالنسبه لجوج امثله ان شاء الله. المثال الاول والمثال الثاني. فوالا. اذا دائما خلال الامتحان ان شاء الله، في الامتحانات دائما ما يكون عندنا نص. اذا غنقرا النص، ساقرا النص
بتأني وسأستخرج مختلف الفاعلين، وكل في النص دائما ما يوضح كل حاجيات كل فاعل، وبالتالي فإنه جد سهل لإنشاء مخطط حالات الاستعمال. إذا مخطط حالات الاستعمال بالطريقة تندير مستطيل، مثلا مستطيل عادي تسمح خاصني نختار الطريقه وتندير لي زاكتور ديالي، بحال مثلا لاكتور هنا ندير مثلا لاكتور باغ اكزومبل تخيل مثلا مدرسه، تخيل اريد ان ابرمج تطبيق خاص بمدرسه. اذا لي زاكتور ديالي اذا غيكون هنا طالب مثلا غيكون هنا باغ اكزومبل هنا استاذ، فوالا استاذ مثلا. غيكون عندي هنا مثلا اكتور، غيكون عندي مثلا لوجيسيال تطبيق، اذا غندير هنا اكتور غندير التطبيق مثلا تطبيق الانسكريبسيون، تطبيق التسجيل. اذا غالبا ما نتوفر على تطبيق خاص بالتسجيل الطلبه الجدد. اذا ما هي حاجيه الطالب؟ حاجيه الطالب انه هو يختار شعبه، فوالا شعبه مثلا. طالب يختار شعبه مثلا، يطلب مثلا رولفي دو نوت، يطلب ورقة النقاط فوالا ورقة النقاط مثلا. الأستاذ مثلا انكادري ان بروجي، إذا يسير مشاريع مع الطلبة أو يبرمج مشاريع، فوالا. يدرس مواد، فوالا. ينشر دروس اكسترا. التطبيق مثلا هنا تسجيل طالب جديد، فوالا اكسترا. اذا هذا هو دياغرام دو يوز كيس اللي تيبين لنا étudiant permet de choisir مثلا الفيليير، permet de demander une attestation de scolarité. Par exemple un étudiant permet de demander un relevé de notes. إذا logiciel d'inscription et inscrire un nouveau étudiant. Par exemple le prof permet d'encadrer des projets. Un prof permet d'enseigner un module etc. إذا يا إما بالعربية أو بالفرنسية ما عندناش إشكال. إذا نكتب المثال الثاني إن شاء الله نديروه باللغة الفرنسية باش يبين بأن أسهل حاجة هو دياغرام يوز كيس، واللي هو لأنه المهم يوز كيس اش قلنا ديك المرة. يوز كيس تعطينا لي زانترفاس غرافيك لي زي اتش ام انترفاس اون ماشين، يعني باش نصايب لي طومبليت ديالي وباش نصايب لي زيكرون ديالي في البروغراماسيون بسي شارب و اس كيو ال سيرفر ولا بالجافا اوراكل. اذا هادو لي زانترفاس غرافيك ما يمكنش نديرهم من فراغ، اذا تنديرهم انطلاقا من هاد اليوز كيس. اذا باغ اكزومبل طالب يختار شعبه، غيكون عندنا هاد اليوز كيس غتحولنا لواحد الواجهه اللي فيها une combo box اللي فيها لائحه الشعب. تنقول ليه شوازير فوتر فيليير ونعطيو واحد الكومبو بوكس ونديرو بوطون باغ اكزومبل اجوتي ونبروغراميو. اذا كل يوز كيس غتحولنا لانترفاس غرافيك. اذا اليوز كيس تعطينا لي زانترفاس غرافيك. وديك المره قلنا بان دياغرام دو يوز كيس دياغرام دو كلاس مبين الاهميه ديالو، تعطينا لي كلاس لي زوبجي ديالنا وتعطينا قواعد البيانات لي باز دو دوني، فوالا. اذا شكرا على المتابعه، وفي الفيديو القادم ان شاء الله غنديروا ان دياغرام، غنحروا ان شاء الله دياغرام جديد باللغه الفرنسيه. شكرا على المتابعه.